وهران، مدينة العرب والإسبان والفرنسيين، مدينة مرتفعة تدير ظهرها للبحر كما قال عنها الكاتب الفرنسي ألبير كاميو. هي أيضا مدينة أسطورية يغلفها الضباب. مدينة يصعب تمييزها أو فهمها من بعيد. مدينة حقيقية غير مزيفة. لوهران أسطورتها ككل المدن العظيمة. تتحدث الأسطورة عن جعفر الابن الوسيم لأحد وزراء قرطبة الأقوياء. يتمرد الشاب العنيد على سلطة أبيه من أجل عيون الحبيبة ويهرب كي لا يتزوج من غيرها. فتهشم العواصف مركبه في عرض البحر المتوسط. يفتح جعفر عينيه على شواطئ من الرمل الأبيض، شواطئ بلا ساكن وبلا اسم. سيجد الشاب الأندلسي الصحبة والأنس في أسدين صغيرين. هذان الأسدان أو الوهران باللغة الأمازيغية سيرتبطان بالمدينة إلى الأبد. ما تزال هذه الأسطورة التفسير الوحيد للتسمية التي تحملها المدينة.